صباح الخير، صباح النور، صباح الفل والياسمين. Bonjour à tous. Aujourd'hui, je vous ai ramené un tiramisu au spéculoos. Le spéculoos, c'est un biscuit, il est trop bon, pas trop sucré. On a changé les langues de chat. Et du coup, la recette, elle est très facile à faire, trop bonne à déguster et très rapide. Un petit dessert vite fait, bien fait, après le dîner ou le repas de midi. Alors, une photo في المكونات عندنا spéculoos, la crème entière 30% matière grasse, mascarpone, une boîte de 250 grammes, 2 cuillères de Nescafé avec de l'eau chaude, comme ça. Et j'ai préparé les verrines et 3 coupes et 2 cuillères sucre glace. لهنا حليت لي سبيكولوز ça m'a suffi واحد برك لهنا j'avais deux. Du coup جبت un sac zip تاع الكونجيلاسيون فرغت فيه un paquet de spéculoos وجبت le rouleau نتاع لو gâteau و j'ai commencé باش نهرسو. ولا عندك حاجة أخرى تقدري تستعمليها ما تهرسيهش بزاف. أنا je pouvais le mettre dans le robot pour le mixer mais je voulais qu'il reste des petits morceaux quand même. Et du coup voilà درتو بهذه الطريقة نهرس فيه بشوي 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 حتى كملته كامل كيما راكم تشوفوا كل شيء موضح في الفيديو. مليحه الديسير الكبار الصغار عندك وشي السكر حسب الذوق تقدري ديري بلا سكر. وانا تعمدت ندير 2 بريك دو كريم اونتيير باش نحي لو غو تاع الماسكاربون. سي كوم لا شانتي ماسكاربون. ولا تحبي الماسكاربون وتحبي يكون جامد بزاف ديري اون بريك اون بواط هذيك لا كريم اونتيير ووحده ماسكاربون. اللي هنا لازم ديريها على شرط تكون بارده هي الماسكاربون غير تخرجيها من الفريغو ديريها. اللي هنا حطيت لي دو هذوك تاع لا كريم اونتيير و لي دو كويير سوب سكر غلاسي كيما راكم تشوفوا وبديت نخلط. سا برون ميم با 10 مينوت. بديت بسرعه خفيفه تاع الباتور ومن بعد بديت نطلع في لا فيتاس هكذا وبديت نخلط بلا ما نتوقف التخلاط هكذا حتى نشوف لا كريم بدات تتماسك. فوالا هاني تعمدت لهنا ما زربت لا فيديو مي ما نحيتش باش تشوفوا كيفاش ça prend pas beaucoup de temps 10 à 15 minutes maximum. تقدري ديريها بالباتر تقدري ديريها بالبيترا باليد ما تطلعش لازم une vitesse تاع الباتر ولا البيترا. فوالا بهذه الطريقه كما راكم تشوفوا بدات تتماسك ومن بعد نشوفها نهز هكذا ونشوف لا بقات حاكمه روحها سكو راه هي كي صلحت. فوالا كيما راكم تشوفوا لهنا بعد ما حسيتها تماسكت وتجانست مع بعضها جبت لا ماسكاربون وفرغتها اللي هي 250 غرام. ونحط لكم المقادير في صندوق الوصف وفي القناه تاعي مدايرت لكم بليزيور سورت دو تيراميسو. ملاحظه انا نديرو بلا البيض سون زو باسكو افراد العائله تاعي ديجير مال لو تيراميسو مع البيض. دوكو هذه اقتصاديه وسهله وتعطي بنه رايعه. فرانشمون جربوها والله ما تندموا. يعني حاجه خفيفه متي ديسير فيت في بيان في سافو الكو واقتصادي يعني موش غالي ولا. لهنا جبت درت لا دوي في لابوشا دوي جوتابل وعبيتها خرجت منها الهواء ووجدت لو سبيكيلوز تاعي دو كوتي اللي مهرس والنسكافيه كما قلت لكم 2 كويير نسكافيه مع كاس ماء سخون وخلطيهم. لا ما عندكش النسكافيه القهوه سريعه الذوبان
تقدري ديري لو كافي نورمال مي سون سكر. لهنا essayez de diminuer le maximum le sucre. على بالكم ديجا لا كريم وتزيدي لها السكر يطلع بلا مكتوب. لهنا كيما راكم تشوفوا بديت لا كوب الاولى هزيت اون كويير دو سبيكيلوز مولو حطيتها درت لها 2 كويير نسكافيه ما ديريلهاش بزاف ومن بعد لا كريم ومن بعد نعاود لوبيراسيون لا ميم شوز فوالا بهاد الطريقه وندير لها لا كريم. تما توجور ديري تبقى بسكوي اللي عندك تقدري ديري سبيكيلوز تقدري ديري تاني اوريو واني مدايره وحده تاني اوريو كنحط لكم الرابط. فوالا تبقى سبيكيلوز 2 كويير ا كافي ومن بعد لا كريم ومن بعد سبيكيلوز كافي كريم اي انسي دو سويت. وتقدري ديريها في ان بلاطو. انا جي شونجي لا ميثود جو فولي شونجي ان بتي بو درتها فرديه باش كل واحد ياخذ لا كوب تاعو. درت هاد لا كونتيتي كيما راكم تشوفوا دارت لي قد يعني سوا ما فيها لا زياده لا نقصان. لي 3 غروند كوب هادو كيما راكم تشوفوا ولي سي فيغين. ولهنا راح تحتاجوا في الاخر الكاكاو بطبيعه الحال. وتقدري الا كان عندك دي فروي روج ولا كيوي تحبوا الفاكهه في لو تيراميسو tu peux rajouter les pépites de chocolat كل واحد الذوق تاعو. يعني انا دائما نعطيكم الفكره العامه وانتم vous pouvez détailler plus tard ce que vous aimez تقدروا ديروا تنوعوا لا ديكو. انا درتو très simple سبيكيلوز كافي كريم اي كاكاو. فوالا بهذه الطريقه كيما راكم تشوفوا كيما قلت لكم هاني خلصت لي 3 كوب. لهنا عذرا ما جي با في اتونسيون ما قربتش لو بلاطو مليح باش تشوفوا مي كوميم يافي لي 4 بروميير فيغين بانو heureusement j'ai pas pu faire plus je suis désolée. فوالا عبيتهم على فوا لي سيفيرين ودرت لهم اون كويير شاك كافي درت لها لي سبيكيلوز ودرت لها لو كافي ومن بعد لا كريم ومن بعد نكمل نفس الطريقه سبيكيلوز كافي كريم. والله يجيو رايعين يعني حتى تحطيهم ابري لو روبا ان بتي ديسير افيك ان كافي يجيو هايلين وبنان خفاف ظراف et tu digères bien. انا franchement je préfère le tiramisu بلا البيض. je trouve que c'est mieux et plus léger. فوالا لهنا هاني نعبي فيهم كيما راكم تشوفوا يعني ساهلين. حتى وحده مبتدئه ما تعرفش شامي دارت تيراميسو تحط يدها في هذا وتتبع الخطوات كيما راني نعتلكم راح تنجح فيه 100%. انا نضمن لها جربوه ما تندموش. c'est un petit dessert italien il est bon il est léger وديما نحبوا حاجه حلوه. انا personnellement il me faut un truc sucré après le repas sinon تقعد في راسي le repas il est pas complet. الكاكاو درت كاكاو مر بقاو لي حبيبات سبيكيلوز قسمتهم وحطيتهم كوم ديكو كوم سا كي يجيك واحد ضيف ولا كي تحطي له تيراميسو هكذا بلا ما يسقسيك كي يشوف لو بو دو سبيكيلوز راح يعرف باللي اباز دو سبيكيلوز. كي ديري اوريو تحطي ثاني كوم ديكو اوريو c'est juste pour mettre au courant la personne qui va manger le dessert c'est à base de quoi. فوالا لهنا كملت لا كريم تاعي شفت لي كوب elles sont grandes il y a pas assez de crème donc كملتها au lieu de la jeter une fois pour toutes ودرت j'ai tamisé le cacao فوالا بهذه الطريقه وزينته. شوفوا يجي شهي خفيف ظريف والله ما ياخذ معاك 15 دقيقه. ان شاء الله تكون عجبتكم هاد لا روسيت وان شاء الله
نحط لكم رابط تاع انستغرام اذا جربتوها ابعثوا لي جو ريبوبلي سور ما باج انستغرام. واعذروني على هذا الغياب، كاينه قداش حاجه في راسي et je suis branchée sur Instagram en ce moment. Du coup, je vais vous mettre une recette par semaine sur YouTube. وما تنساوش تدعموني كالعاده، un petit commentaire, un petit like, partage et je vous souhaite une belle journée. مع السلامه.